أهلا بيكم في استكشاف معرفي جديد وسريع. النهاردة هنفتح سوا كتاب مهم قوي في عالم التصميم والتكنولوجيا، اسمه Hack the Design System. الكتاب ده فعلا مميز. هو نتاج تعاون بين ايديان وكابجيميني انفنت وكمان برعاية أدوبي. شغل كبير يعني. بالظبط. مهمتنا زي ما تعودنا ناخد الزتونة والخلاصة المفيدة من الكتاب ده. هو يعتبر دليل عملي قوي للمصممين وقادة المنتجات، أي حد عاوز يبني منتجات رقمية بشكل منظم وفعال. ومليان خبرات ناس تقيلة في المجال ده. فعلا، ويمكن أهم فكرة فيه أو المحور بتاعه هي إن الناس، يعني إحنا كبشر، هم القوة اللي بتحرك التغيير والتبني لأي حاجة جديدة. دي نقطة مهمة جدا. أيوة، عشان كده أي نظام تصميم لازم يكون محوره الإنسان، سواء اللي بيعمل النظام أو اللي بيستخدم المنتج اللي طالع منه. وشراكة أيديان وأدوبي هنا بتدي تقل للرؤية دي. طيب، والكلام ده موجه لمين أكتر حاجة؟ يعني مين أكتر ناس هتستفيد؟ بصي، أكيد قادة التصميم والممارسين اللي بيدوروا على إزاي يطبقوا ده بشكل عملي. تمام. وكمان المديرين التنفيذيين للمنتجات وقادة الابتكار اللي عاوزين طرق تسرع التحول الرقمي عندهم وتخلي الشغل أكفأ. حلو قوي. طيب خلينا ندخل في صلب الموضوع بقى. أول سؤال بيجي في بال أي حد: إيه هو بالظبط نظام التصميم أو الديزاين سيستم ده؟ بسمع تشبيهات لطيفة زي هو منتج بيخدم منتجات تانية. أو نظام تشغيل لتجارب المستخدم. تشبيهات حلوة فعلا. بالظبط، بس بعيد عن التشبيهات، إيه التعريف العملي بتاعه؟ بصي، تعريف أيديان الرسمي بيحاول يلخصها كويس. بيقولوا إنه نظام حي. كلمة حي دي مهمة. يعني مش حاجة ثابتة. تمام. هو نظام حي فيه إرشادات، أكواد، أصول تصميم نقدر نعيد استخدامها ومعاهم أدوات. كل ده بيساعد الشركات إنها تقدم تجارب ديجيتال متسقة، يعني شبه بعضها وماشية مع شكل وهوية العلامة التجارية بتاعتها. وعلى نطاق واسع ومع الوقت. بالظبط. يعني مش مجرد دليل ألوان وخطوط بنعمله مرة ونرميه، لا، ده نظام متكامل بيتطور. لا طبعا. ولا هو حاجة بتتعمل مرة واحدة وخلاص، لا، دي محتاجة شغل وصيانة مستمرة. تماما. وهنا بقى بتظهر أهميته اللي ممكن تكون أعمق من الشكل بس. جوردن فيشر من ايديان عنده تعبير قوي بيقول ممكن نظام التصميم ده يكون زي حصان طروادة لتغيير ثقافة أكبر جوه الشركة. الله، حصان طروادة؟ دي لافتة قوي. يعني إزاي شوية مكونات بصرية وأكواد ممكن توصل لإنها تغير ثقافة شركة بحالها؟ ما هو عشان بيفرض لغة بصرية وتقنية مشتركة على فرق ممكن تكون كانت شغالة لوحدها قبل كده. فهمت. يعني لما تلاقي المصمم والمطور والكاتب وصاحب المنتج كلهم بيرجعوا لنفس المصدر، نفس المكونات، نفس القواعد، ده بيخلق طريقة تفكير جديدة تعاونية أكتر في حل المشاكل. زي اللي حصل مع جوجل ماتيريال ديزاين كده؟ بالظبط. ماتيريال ديزاين مش بس وحد شكل منتجات جوجل، ده تقريبا غير طريقة شغل فرق كاملة جوه الشركة وخارجها كمان. كانوا بيحسوا إنهم بيتعاملوا مع بنك تاني خالص لما ينقلوا من الموقع للتطبيق. يا نهار أبيض، دي مشكلة كبيرة. طبعا. الاتساق بيخلي تجربة العميل ماشية بسلاسة ومريحة، وده بيعلي الثقة في العلامة التجارية جدا. شوفي آبل مثلا كمثال للاتساق ده. صح، والاتساق ده مش بس عشان الشكل يبقى حلو، لا، ده ليه تأثير مباشر على سهولة الاستخدام وإمكانية الوصول، usability and accessibility، مش كده؟ تماما. لما بتستخدمي مكونات تصميم موحدة ومدروسة كويس، ده طبيعي بيخلي المنتج أسهل في الاستخدام. منطقي. والأهم بقى إنك لو بنيتي المكونات دي وإنتي حاطة في اعتبارك معايير الوصولية accessibility من الأول، المنتج بتاعك بيكون متاح لناس أكتر بكتير. هايلي هيوز من Airbnb بتأكد على الارتباط القوي ده. ودي طبعاً حاجة مهمة جداً. غير بقى الكفاءة اللي بتبان على طول. يعني بدل ما كل فريق يقعد يخترع العجلة ويعيد تصميم نفس الزرار أو القائمة كل شوية، بالظبط. بيستخدموا المكونات الجاهزة دي. ده بيوفر وقت وفلوس قد إيه، وبيخلي الفرق تركز على القيمة الحقيقية. Focus on value. يعني يحلوا المشاكل الصعبة بجد. تخيلي كمية الاجتماعات والنقاشات اللي ملهاش لازمة اللي ممكن نوفرها. فعلاً. ومع الكفاءة دي بيجي كمان التعاون الأفضل بين التخصصات المختلفة. Cross-functional collaboration. عشان اللغة المشتركة اللي قلنا عليها. أيوة، لما يبقى فيه اللغة المشتركة دي والمصدر الواحد للمعلومة الصح، single source of truth، التعاون بين المصممين والمهندسين والمحتوى والتسويق بيبقى أسهل وأسرع بكتير. بس كل النجاح ده بيعتمد على مين اللي بيشارك في بناء النظام ده وبيحافظ عليه.
يعني هم المصممين والمطورين وخلاص؟ لا خالص. ودي نقطة مهمة الكتاب بيركز عليها قوي. لازم فريق العلامة التجارية براند يشارك طبعا. أكيد، وممكن كمان ناس من أقسام تانية زي الشؤون القانونية عشان يضمنوا إن كل حاجة ماشية مع القوانين، زي قوانين الوصولية مثلا، تمام. أو حتى الموارد البشرية لو عاوزين نوحد تجربة الموظف كمان. والأهم من كل دول المستخدمين نفسهم، لازم نسمع منهم باستمرار. وده يوصلنا لفكرة إن النظام ده منتج حي living product بيتطور ومش بيقف. بس ده يعني مش ممكن يعمل عبء زيادة على الفرق إنهم يفضلوا يطوروا في النظام ده بدل ما يركزوا على المنتجات نفسها؟ سؤال وجيه جدا. هو فعلا محتاج شغل مستمر. عشان كده لازم يكون في نظام واضح للحوكمة governance. حوكمة؟ يعني إيه؟ يعني قواعد واضحة بتقول مين المسؤول عن تطوير النظام ده، وإزاي نضيف له مكونات جديدة أو نعدل اللي موجود، وإزاي نوثق كل حاجة ونبلغ كل الفرق بالتحديثات دي. من غير حوكمة النظام ممكن بسهولة يتنسي أو يموت. فهمتك. وده اللي كنشوفه بقى في الأمثلة الناجحة اللي الكتاب بيتكلم عنها، زي Fluent Design بتاع مايكروسوفت. أو سبيكترم من أدوبي، أو Common UX من ABB. بالفلسفة اللي ورا الموضوع ده، اللي هي فلسفة إنسانية في الأساس، صح. وإزاي نطبقها صح عشان نبني منتجات أحسن وأسرع، ويمكن كمان نغير ثقافة الشغل جوه الشركة نفسها. ولو حبينا نفكر خطوة لقدام بقى، الكتاب بيفتح حتة تفكير حلوة. هل ممكن أنظمة التصميم دي تتوسع وتشمل تجارب تانية غير الواجهات الرقمية؟ زي إيه مثلاً؟ يعني ممكن نشوف أنظمة تصميم لتجارب الصوت Voice UI، أو حتى تجارب مادية أو خدمية جوه نفس الشركة عشان يبقى كله متسق؟ ده سؤال للمستقبل. سؤال شيق فعلاً ويفتح أفكار كتير. وبكده نكون خدنا غطسة سريعة لكن مليانة كنوز في كتاب Hack the Design System. غطسة مفيدة جدا. نتمنى يكون الاستكشاف ده فتح شهيتكم للمعرفة وولع لمبة جديدة في دماغكم. استنونا في الغطسة الجاية مع كتاب جديد وموضوع جديد نكتشف أسراره سوا.